من بين اكثر الاسئله اللي كيتحطوا لنا كيفاش غادي نجيب لي زارغومون. اوكي هانتي عطيتينا منهجيه فهمتيها لينا وقلتي لي نحفظوها، ها حنا حفظناها، ولكن هاد لي زارغومون كيفاش غنقدر نجيبهم وانا ما عنديش لو باغاج. داكور اليوم في هذا الفيديو جبت لكم دي زارغومون اللي هما بور ولي زوتر اللي هما كونتر اللي تقدروا تضيفوهم في نابورت كيل سوجي اي نابورت كيل بلان. واخا هذا ماشي محتوى ديال القناه ديالي ولكن كنبغي نعاونكم باكراف. اوكي نبداو اليوم. غادي نبداو بلي زارغومون دي جون كي سون بور، لي زارغومون دي بارتيزان اللي مع الفكره. اولا نقدروا نقولوا لو سوجي راه نتوما اللي غادي تجيبوه، ما نقدرش نعطيه لكم. مثلا كانت ليميغراسيون ولا ليميغراسيون هي لا كونتر. اوكي نقولوا باغ اكزومبل l'argent. L'argent est très important dans la vie de l'humanité. OK? Ou là, la présence des parents, وجود الآباء. La présence des parents est très importante dans la vie de l'humanité. OK? هذا l'argument الأول اللي غادي نحتاجوه تقدروا تضيفوه في أي sujet ou أي plan. Le sujet est très important dans la vie de l'humanité. Le deuxième argument, ce dernier ne fait pas différenciation ou bien ne fait pas séparation ou bien ne fait pas un rang pour personne. يعني هذا الأخير لا يشكل أي تنوع أو أي اختلاف بين أحد أو لأحد. D'accord. On passe pour le troisième argument. Cela encourage l'être humain et lui donne force supplémentaire ou bien force additionnelle. يعني هذا السوجي كيشجع الانسان وكيعطيه فورس قوه supplémentaire ou bien additionnelle. Par exemple نقولوا l'argent encourage l'être humain et lui donne force additionnelle. ولا la présence des parents نبقاو في هاد لي دو سوجي اللي هضرنا عليهم. وجود الاباء encourage l'être humain et lui donne force supplémentaire ou bien additionnelle. وجود الآباء كيعطي قوة للشخص وكيشجعو أكثر، يعني كتحس بأن معاك شي حد. كيف قلت لكم هاد لي زارغومون تحطوهم في نابورت كيل سوجي، غير خصكم تعرفوا لي سوجي بالضبط اللي يحتاجوهم. لو quatrième argument, le sujet est bien pour tout le monde et en plus de cela, il est mentionné dans notre religion islamique. يعني هذا الموضوع مزيان لكل شخص، يعني جيد للكل، وفي نفس الوقت يعني أكثر من هذا الشيء، أكثر من هذا أنه مذكور في القاعدة الإسلامية. هذا لو كاتريام argument غادي نذكروا في أي حاجة. باغ اكزومبل لا بريزونس دي بارون كاينة في الإسلام، لو بونور كاين في الإسلام، نامبورت كوا كنا معاه بور راه غيكون في الإسلام bien sûr ou في la loi. Et le cinquième, le dernier argument pour les partisans, pour les gens qui sont pour, cela améliore la psyché de la personne. هذا يحسن من نفسية الشخص. d'accord. هادو les arguments اللي تقدروا تحتاجوهم pour les partisans dans n'importe quel sujet et n'importe quel plan. ندوزو les arguments li contre. Les arguments li contre. Ce sujet n'est pas important et ne correspond pas aux plusieurs personnes. هاد الموضوع n'est pas important، غير مهم أو ما كيناسبش بزاف عدة أشخاص. هذا le premier argument contre، ضد. Ok, le deuxième argument, il est complètement opposé à notre culture et notre religion islamique. هو يعارض بشكل قاطع، يعني بشكل صافي complètement la culture ديالنا، الثقافة ديالنا et notre religion islamique والعادات الدينية أو مهم الإسلام ديالنا. d'accord. هذا l'argument الثاني pour qui sont contre. L'argument tel, le troisième argument,
cela affecte négativement notre psychisme et notre vie quotidienne. هذا يؤثر سلبا على نفسيتنا وعلى حياتنا اليومية. Le dernier argument هو il brise les liens familiers ou bien familiaux pardon. يعني كيحطم الروابط العائلية. بالنسبة لهادو هما لي زارغومون اللي تقدروا تحتاجوهم في نامبورط كي بلان ولا باردون في نامبورط كي سوجي، حيت كتقولوا لي عطيني لي زارغومون ولكن انا ما نقدرش نعطيكم لي زارغومون ديال لو بونور ولا لي زارغومون ديال l'absence et la présence des parents ولا le bonheur ديال pardon ولا le sujet ديال le conflit des générations. Normalement انا في 6e فاش كان عندي لو ريجيونال 2016 كانوا يحطوا لينا لو سوجي ديال لو conflit des générations. alors ما نقدرش نعرفش من argument غادي نعطيكم، داكشي علاش جبت لكم لي زارغومون ديال اي سوجي كيف ما كان، دي زارغومون لي سامبل نقدروا نحطوهم في نابورت كي سوجي. الا ما عرفتيش ما تحط. وديما كنقول لكم ما بقاش لكم بزاف، داكشي علاش اي حاجه عندكم نابورت كيل كيسيون كتبوها ليا دغيا في لي كومونتير، انا دغيا غنحاول ندير لكم عليه هذا فيديو باش نشرح لكم هكا باش نعاونكم ما امكن تمشيو نهار لو ريجيونال وانتوما واثقين من نفسكم وعندكم بزاف ديال لي زانفورماسيون. باردون راه غير تلفت، فو سافي كو راه اليوم صورت لكم 2 فيديو في خطره وحده. الا جيتو تشوفوا راه هاد اللبسه اللي لبست اليوم راه هي اللي صورت لكم بها الفيديو اللي قبل، يعني صورت لكم 2 فيديو في نفس النهار جوستومون بور فو. بغيت نزرب حتى انا معكم ونحط لكم كاع داكشي اللي تحتاجوه، حيت كيف كنشوف ما بقاش الوقت بزاف. دونك بون كوراج. و بيان سور كنفكر عندي اون ايدي ندير لكم ان لايف فاش ما يبقى والو لو ريجيونال، كيفاش تحضروا نفسيتكم، واي واحد عنده اون كيسيون يحطها ليا اون ديريكت هكا نقدر نجاوب شاكان بلا كيسيون ديالو. سينو كيف قلت لكم ما تنساوش اللي عنده نابورت كي كيسيون يحطها لي في لي كومونتير، غادي نشوف لي كيسيون اللي كيتعاودوا بزاف غادي ندير لكم عليهم دي فيديو. وما تنساوش ديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس وديروا لي لايك الا عجبتكم لا فيديو. اي بون كوراج بور توس و تهلاو ليا فراسكم.